السلام عليكم. في هذا الفيديو ديال هذا النهار ال PC عندي شوية قدام شوية عيا، المهم بدا كيرامي شوية، وقررت باش ان شاء الله نبدلو la carte mère و le processeur و les RAM. هذا دابا اللي عندي مده ما كنخدمش بزاف ال PC، ما كنحتاجش شي PC يكون مجهد بزاف، يعني كنتصفح الانترنت وهذا، ولاني ولا شوية مسكين على قد الحال، ولا 4 جيجا في la RAM، core 2 quad 2.40 جيجا هرتز، داير له carte graphique voilà la carte graphique اللي فيه شوية haute définition، داير له une carte son شوية زوينه، ها هي AMD HD Radeon 5450. وبالنسبة للصوت داير له كارت الصوت C-Media PCI 5.1، وال processeur كان هو هذا. دابا ان شاء الله عيا شوية هادشي قدام، المهم واخا غنبدل واني ماشي بشي حاجة مجهده بزاف، لاني المهم احسن. لهذا عزلت هاد la carte mère MSI. Alors hop là، MSI P67A GD 65، processeur Core i5 2500، 3 giga virgule 3، 4 cœurs، 3,3، و dissipateur de chaleur Cooler Master. واخا هذا معاه le radiateur ديالو d'origine، معاه radiateur d'origine ديالو. Voilà هكا، voilà معاه la radiateur ديالو، لاني كتبقى صغيرة هادي رادياتور كبيرة تبارك الله. هاد ventilateur شموله، صوطه وحده احسن من جوج. Voilà هذا ال processeur. هادو عندنا la mémoire، هادي la mémoire 16 جيجا، 16 جيجا ديال les RAM، كل وحده فيها 4 4 4 8 8 8 16. ان شاء الله غنانستاليو Windows، يكون Windows 10 64 60 méga bits، لا 60 bits pardon، 60 bits، باش يقبل لنا la mémoire كاملة. الا درنا 32 bits يحبس لنا حد 4 جيجا، و la mémoire الاخرى غتبقى non utilisée. دابا غنشوفو شنو في وسط هاد الكارطون. Mode d'utilisation، bla bla bla، 70 كتاب. هذا USB 3، USB 3 كيركب اللور carte mère. هذا ال driver utilities. Encore manuel اخر، الفيسات اللعيبيتيكات كي باش نمونطيو هادشي، وهادو الكتيبات قريطينه البلاستيك. المهم هذا لا voilà ها هي carte mère تبارك الله قداش، ما عرفتش واش غتدخل لي في هاد، واش غتدخل لي في هاد الصندوق ديال 4 ديال les emplacements de la mémoire، l'alimentation، شوف bouton power، bouton reset، وهنا hop là كانت تجي على راسها. اجلسي واجلس هاك. هنا FireWire، USB 2، USB 3، ال réseau، والصوت 5.1. خير هادي زوينة، يعني غنإليميني داك la carte اللي عندي كاع. Voilà، هذا هو ال partie الاولى. ان شاء الله la partie الثانيه بما ان نشوف le boîtier و l'alimentation، عندي les disques durs ديالي، le lecteur، عندي داكشي كله. ان شاء الله ندبر على le boîtier ونديرو une autre vidéo. Voilà.